عليكم. اليوم باش نعرفكم على المواد التعشيش المناسبة للطيور. معظم الناس تستعمل الخيوط هذية الموجودة في المحلات، ولا تنجم تاخو خيط. هي معظم ان تكون 10 سنتيمتر طولها. هذه مناسبة، احسن حاجة مناسبة. ما عندكش مثلا باش تشتري ولا حاجة، فمشكون يستعمل فيلاس يبدأ عنده ذا في الدار ولا يشتري، ماهوش غالي. هذا يعملوا به الجبس. هذا ما ننصحكمش بيه خاطر مضر للطيور. تو في اخر الفيديو نوريكم شنو يعمل فيلاس. تنجم مثلا بابي مشوار، مناديل نستعملوها. تنجم تقصها وتعملها قطع كيف هكايا. تنجم تعطيهم القطن يستعملوه. تنجم تعطيهم خيوط صوف. المهم احسن الاشياء انك تستعمل خيوط صوف، قطن. الخيوط هذه لازم تتباع، والبابي مشوار. اما هذيا تعمل عدة اسباب، سنوريكم السبب الاكبر اللي عملته. كيما تشوفوا هذا ذكر كناري حاط مع الانثى باش يتجاوز. للاسف حطت لهم الفلاس. حبيت نعمل تجربة، وقع لي سبب. رجله تبترت، رجله تقطعت. كيما تشوفوا مقتلوش رجل، بقى عنده رجل واحدة. كيما تلاحظوا رجله تقطعت. صحيح هما بناو بيه العش واستعملوه، والانثى بضت 3 بيضات. ما نعرفش كان مازالش تبيض ولا لا. اما السبب اللي حدث انه خسرت رجل الطاير متاعو للاسف. ما انه بعد شريت الطيور هذوما، شريت طيور الزبرة، اعطيتهم خيوط النخل، واعطيتهم الخيوط العادية، واعطيتهم القطن. بناو العش وبيضوا بيضتين. كانت نجموا تشوفوها بالطبع. كان شفتوهم ما نجمش خاطر نخرجهم البيض، ربما تقطع يتكسر. السلام عليكم، ان شاء الله يعجبكم الفيديو وتحطوا لايك. وننصحكم نصيحة، نصيحة ما تستعملوش هذاك خاطر شفتوا شنو حدث للطير متاعي. سلام عليكم.